السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أصدقائي، يا أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى عبر برنامج مايكروسوفت باوربوينت. اليوم راح أقدم لكم تطبيق عملي متميز عن إيحاءات الظل والإضاءة واللمعان، وكيف نصمم أشكال إنفوغراف لكن هي بلورية شفافة فيها اللمعان على مظهر طبيعي، وأضع عليها الفقرات أو التعدادات أو أي شيء حابب إني أنا أشرحه وأوجهه إلى جمهوري لما أنا أصمم مشاريعي على برنامج مايكروسوفت باوربوينت. وأيضا راح نطبق عليها بعض الانيميشن أو الحركات لحتى تعطي طابع جميل أثناء العرض على واجهات العرض في برامجنا بالعموم. فتكرما قبل ما نبدأ بهذا اللقاء التفاعل قدر الإمكان، فدعمكم لي أنا حتما محتاجه، وأقل ما يمكن أنك تهديني إياه مقابل هذا المجهود أو هذا التعب أو هذه القيمة العلمية أنك تضغط مفتاح لايك فقط لا غير. فتكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مع بعض لحتى نبدأ بلقاء متميز واحترافي في صناعة المحتوى عبر برنامج مايكروسوفت باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي بلقائنا لهذا اليوم. رح نستخدم طبعا هاي الصورة من المواقع اللي بحمل منها صور بدقة عالية ومجانية، وانت فيك تستخدم اي صورة. اذا حبيت تتجول في الموقع رح تشوف الرابط موجود في وصف هذا الفيديو ان شاء الله. رح انقر باليمين وبتوجه الى نسخ الصورة، وبتوجه الى برنامجنا في باوربوينت، وبقوم بلصق الصورة لكن بتعبئتها بالخلفية. يعني انا رح انقر باليمين وبختار فورمات باك جراوند أو تنسيق الخلفية لحتى يعطيني جزء المهام المتعلق بتنسيق الخلفية، وبنختار بيكتشر، وبنختار من بيكتشر كليب بورد يعني من الحافظة. يعني احنا قمنا اساسا بنسخة من الموقع وهي موجودة الان بالحافظة. لما راح انقر على هذا المفتاح راح يبقى الان موجودة او راح تبقى الان موجودة الصورة بخلفية الشريحة تماما. الان يا اصدقائي راح اضيف بعض اللمسات او التغيرات على الصورة، نحن بنسميها الملمس او التكستشر، كيف تغير بالوان الصورة بالطريقة اللي انت ترتقيها مناسبة. لهيك راح توجه الى انسيرت اللي هو ادراج، ومن شيبس اللي هو أشكال، وبنختار أداة أو شكل المستطيل وبرسم مستطيل على قدر مساحة الشريحة بالضبط. راح اختار له بدون خط رسم، بدون خط رسم، وبجي إلى التعبئة ونختار جريدينت فيل يعني تعبئة متدرجة. أنا كنت قبل شوي عم بحاول إني أختار ألوان، فاخترت اللونين الأسود والبرتقالي وهن اللي محاكين بألوان الشريحة بالضبط، لون الشمس وعندي هون الظل. تمام، فراح تختار اللون الأول هو اللون الأسود، واللون الثاني نختاره اللون البرتقالي أو أي لون قريب إلى هذه العائلة. تمام، طبعا النوع نختار لاينر اللي هو خطي، والاتجاه عندي إياه بشكل زاوية، بشكل زاوية يعني الأسود عندي إياه من هذا المكان والضوء البرتقالي عندي إياه من الأعلى. طبعا فيك تغير انت بالمكان تموضع او شدة التدرج او حدة التدرج ان صح التعبير وكثافته من هذا الخط. تمام، انك انت تقرب وتبعد الالوان او نقاط التدرجات اللونيه. نفس المبدا بنعمل لكل لون تدرج اللوني، شد انت محتاج مده ظهوره او حده ظهوره على الشاشه، بدك اياه كثيف بدك اياه شفاف، فانت بتحدد هذا الموضوع. نفس الشيء اللون الاسود تمام بهذا الموضوع مثلا، وراح نقربها شوي يعني معنا بهذا الشكل يا أصدقاء، بحيث أنه يكون في عندي المنطقة الغامقة يعني نوعا ما تكون معي بالزاوية يعني، ونوعا ما أنا مسلط الضوء أو عاطي بعض الإضاءة على هذا الجزء يلي فيه الشموسة. تمام يا أصدقاء، تمام. الآن أنت فيك يعني تضيف التكستشر أو الملمس الآن بالطريقة اللي بتناسبك حسب الصورة، فلكل صورة لها طريقة معينة في إضافة هذا الطابع عليها. الآن راح أتوجه إلى قائمة الإدراج أو هي الإنسيرت، ومن شيبس اللي هي أشكال بنختار شكل المستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنقر مع السحب لحتى أرسم شكل بمساحة معينة وليكن بهذا الشكل. راح أختار يعني تقليل لالتفافات أو انحناءات الزوايا، تمام، وليكن مثلا بهذا الشكل. كلام جميل للغاية لحد الآن. طبعا تنسيق الشكل عندي موجود، إذا كنت أنت مسكره بتنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات شيب أي تنسيق الأشكال.
عندي خيارين رح نشتغل عليها اليوم، هن موضوع التعبئة وموضوع البوردة اللي هي الحواف. فركز معي شوي لحتى تكون حريص يطلع معك المظهر للشكل بأفضل طريقة ممكنة إن شاء الله. موضوع التعبئة رح نختار تعبئة باللون الأسود، ورح أعمل شوية شفافية لنحصل على شكل الفيمة أو البلور يلي شفاف مثل ما شفنا. لاحظون تمام هاي الجمالية تمام بهذا الشكل. كنترول زد كنترول زد. أما موضوع اللون الحواف رح نعمل تدرج لوني من الأسود واللون البرتقالي أو الأصفر، ما عندك مشكلة في الموضوع، لكن نحن محتاجين نعمل اللمعان يلي بيحاكي موضوع ألوان الصورة بالضبط. فبتوجه إلى اللاين اللي هو الخط، وبنختار جريديانت لاين يعني عندي الخط متدرج. خلينا ننزل أسفل شوي وأضيف بعض النقاط اللونية بهذا المكان. ضيف أي نقاط، مش موضوع العدد كتير. كنترول زد يعني، وعندي هذه زيادة نحذفها. فبجي إلى النقطة الأولى وبجي بختارها باللون الأسود، وبنختار النقطة الثانية. خلني أجرب أختار لون مثلا من العائلة اللوية من هون، لون البرتقالي مثلا. تمام نتأكد منه هذا هو اللون. رح نعطيه لون برتقالي يعني يكون ناصع أكثر، ناصع أكثر قدر الإمكان. هذا الأصفر، عندك هذا البرتقالي. تمام فيك تختار عوائل الألوان من هون، أو إنك تعمل من كاستم يعني تزيد وتنقص بالكثافات اللونية لتحصل على اللون يلي أنت محتاجه بالضبط. تمام نحن اعتمدنا الآن هذا اللون. النقطة التالية بختارها باللون الأسود، والنقطة التي تليها برجع بختار نفس اللون يلي اخترناه النقطة رقم 2. إذا بعمل وحدة سوداء ووحدة برتقالية. تمام او اي لون انت مختاره ضمن العائله، اصفر او ابيض حسب موضوع الصوره يلي عندك. عفوا هذه الاخيره بتكون عندي باللون الاسود. موضوع الاتجاه رح اختاره مائله، وعندي الويتس اللي هو العرض رح نزيد بالسماكه شوي حتى تبرز معنا الاضاءه بشكل اجمل. لاحظ الان الاضاءه واللمعان يلي ظهروا معي على حواف الشكل الشفاف او البلوري ان صح التعبير. خلينا نتوجه الى انسيرت، وبنختار من شيبس اللي هي الأشكال، بنختار شكل مستطيل وبنقر مع سحب لأرسم مستطيل وليكن معي يعني المنتصف أو النصف العلوي من الشكل. المساحة بالنصف العلوي ليس في منتصف الشكل تماما، لأني هون رح نضع الفقرة رح نتكلم عنها، وهون في عندي ربما بيكون عنوان فرعي أو ما شابه ذلك كعنوان للفقرة. تمام هو إذا مكان لكتابة النصوص. طيب نصغر فقط شوي ويكون معنا في المنتصف أفقيا. رح اتوجه نفس المبدأ وبختار نو لاين يعني بدون خط رسم، وبنختار جريديانت فيل يعني تعبئة متدرجة. الآن رح اختار لاينر خطية مثل ما هي أو النموذج كأنه خطي، وبنختار يمين ويسار. طيب رح ناخذ الألوان ونرجع شفافية مثل ما هي. تمام لأني محتاج الألوان كنا عندي إياها غامقة. تمام وأضيف نقطة ثالثة هون، يعني عندي 3 نقاط. رح تكون النقطة الأولى والثالثة اللي هي الأولى والنهاية فيهم حدة لونية أكثر من المنتصف لحتى يعطيني إيحاء الظل والإضاءة في المنتصف. طيب كيف رح نطبقها؟ خلني على سبيل المثال أختار هذا اللون مثال. طبعا هذا اللون جميل مع اللون الأصفر على فكرة. تمام طيب تمام اخترنا ل3 نقاط نفس اللون. باجي إلى اللون الأول وبروح إلى مور كلر يعني ألوان إضافية، وبزيد بكثافته اللونية. فلاحظ بهذا الشكل شو أعطاني الحدة اللونية أو الغماقة والتدرج إلى الأكشف. نفس الشيء بجي على النقطة الأخيرة وبختار نفس اللون. تمام إذا حبيت أنك تقربهم شوي يمين ويسار شوي لحتى يضحوا معانا، ولاحظ اللمعان يلي نحن حصلنا عليه، هذا هو المقصود. بختار من الشكل تكرار كنترول زائد دي. تمام وبرجع إلى الاتجاه وبختار أعلى وأسفل، أعلى وأسفل، وبغير الألوان. عندي هذا اللون رح نختاره اللون مثلا الفضي وليكن من هذه الألوان. تمام واللون الأول برجع كمان بختاره نفس الشيء، واللون في المنتصف نختار اللون القريب إلى البياض. تمام ورح نقلل من عرضهم يكون معي مثلا بهذا الشكل، وبنسحبه على هذه النقطة، نعمل شوية تكبير لحتى نشوف كيف صارت معنا الرسمة. تمام إلى المنتصف
تمام، جميل للغاية. الآن إذا حبيت أنك تعمل ظل له يعطي إيحاء التعبيري بشكل جميل، بختار ظل إلى اليمين لحتى يعطيني هذا العزل. وفيك تتحكم في موضوع الشفافية وموضوع البلور اللي هي الضبابية والمسافة والزاوية والحجم وكل شيء يخطر على بالك. بختار منه كنترول زائد دي يعني شكل تاني، وبسحبه إلى النقطة المقابلة بالضبط، فقط أنه أنا بغير الظل يكون عندي بالجهة الثانية تماما. خلينا نكبر شوي. تمام، تقلل الشفافية وتزيد ضبابية. المهم أنه هو الظل يظهر تماما لأثناء مشاهدة تصميم هذا الشكل. جميل للغاية لحد الآن رح نشتغل شيء من الإضاءة للشكل في المنتصف والشكل الكبير أو الشكل ككل. يعني خليني أتوجه إلى انسيرت ونتعلم كيف نرسم الإضاءة أو الظل أو أي شيء، لكن نحن عم نتكلم عفوا عن الظل وليس الإضاءة. لكن الظل أنت بتختار اللون اللي بدك إياه، مش دائما فيك اختار الظل اللون الأسود. يعني هو طبعا هو أكثر استخدام، لكن حسب الخلفية اللي أنت مستخدمها فيك تختار مبدأ الإضاءة بعنوان الظل. تمام، يعني يكون عندي الظل مضاء. خليني أشرح لك إياه على الشكل التالي. أتوجه إلى أدراج الأشكال وبنختار الشكل البيضاوي وبنرسم شكل بيضاوي بمساحة معينة، وبنختار بدون خط رسم، والتعبئة تكون عندي إياها متدرجة. وبختار عندي إياه ريديال يلي هو دائري. طبعا لا، بنختار عندي إياه باث يلي هو مسار. شو بنختار؟ مسار. ركز لي علي في مبدأ دائما الظل أو الإضاءة اللي فيها محاكاة الظل، يعني هو الظل المضاء بأي لون آخر، بنختار النوع عندي إياه شو؟ باث أو مسار. طيب الآن اللون الأول هو اللون الداخلي، راح نختاره من نفس العائلة اللي هي اللون الأزرق أو اللون الأصفر حسب الآن ما أنت ترتقي. خلنا نجرب اللون نفسه. طبعا واللون الخارجي بنختاره أسود وبنعمل له شفافية بنسبة 100%، شفاف بنسبة 100%. تمام للغاية لحد الآن. نسحب عندي لهون. تمام، وبنختار سند تو باك يعني بنقل أكثر من مرة لحتى يكون عندي خلف الشكل فقط لا غير، خلف الشكل لحتى يعطيني هذه الإضاءة اللي هي مبنية على مبدأ الظل. بختار منها كنترول زائد دي وبنسحب الإضاءة اللي عندي لهون، وبختار سند باك جراوند بنقل أكثر من مرة. تمام، وبينا نختار كمان كنترول مع الشيفت ونصغر مساحتها شوي. الفكرة أني أنا أحصل على إضاءة بهذا المكان. لاحظ الآن نحن لو غيرنا هذا اللون اخترنا اللون الأصفر مثلا، لاحظ الجمالية في الموضوع اللي أنا حصلت عليه. إذا حبيت أعمل شوية شفافية يعني نقلل من حده لا بأس في الموضوع، لكن بالعموم حصلت على إضاءة أو ظل للشكل وللشكل الداخلي وشكل خارجي. الآن إذا كان هذا اللون أنت مختاره لون أبيض أو كانت الخلفية عندك يا خلفية كاشفة أو باهتة، فبتختار هذا اللون للظل يكون لون غامق، ويفضل يكون أسود لحتى يعطيك إيحاء الظل. لكن طالما أن الخلفية عندي يعني قاتمة أو عتمة يعني سوداء، فيفضل أن الظل ينعكس من مبدأ الظل إلى مبدأ الإضاءة، فلذلك أنا سميته هون شو؟ سمينا إضاءة. طيب كنترول زد وبختار نفس اللون. تمام، هو فقط عبارة عن يعني تحلاية بسيطة للإضاءة. كنت محضر بعض النصوص عبارة عن عنوان وعبارة عن عنوان فرعي وعبارة عن ديسكريبشن أو وصف أو الفقرة اللي أنت رح تشتغل عليها. بنختار لصق كنترول زائد في وخلنا نختار اللون الأبيض. تمام، الآن رح أخذ العنوان ونضعه بالأعلى بالمنتصف. تمام، نعمل مثلا بولد. تمام، يعني بهذا الشكل. موضوع النصوص ما رح أوقف عندها كتير. تمام، هذا الموضوع حسب كل فقرة، لكن هي عبارة عن نصوص تجريبية فقط لا غير إن صح التعبير. وبنسحب الفقرة اللي أنا مش محتاج إني أشتغل عليها مثلا بهذا المكان. نكبر حجم الخط شوي وليكن معي مثلا بهذا الشكل، وبيكون انتهى معي الآن تصميم الشكل الأول. الآن التكست هذا التكست مع المستطيل لونه أزرق راح أحددهم مع بعضهم البعض، وبختار كنترول زائد جي يعني يعمل لي إياهم شكل واحد. تمام، وخلني هاد أعطيه إرسال إلى المقدمة. طبعا هذا اللي جنى أو توجه إلى الخلف بنعطيه إحضار إلى المقدمة ليكون عندي إياه بالمقدمة. إذا بيهمني في الموضوع إنه هدول أصبحوا عندي شو؟ شكل واحد. الآن بحددهم، لاحظ معي شوي، وبروح إلى انيميشن اللي هي الحركات. وإذا حبيت إنك تفعل جزء الحركة ربما تستخدمه في تحديد البدء والسرعة وما شابه ذلك، مشان الخيارات تعرف كيف تطلعها. على العموم رح نختار ويب مثلا، وبنختار يكون عندي من اليسار
تبدأ معي الحركة بهذا الشكل بالضبط. تمام، خلينا الآن نحن لو شغلنا تمام وضغطنا على سبيس كيف تحرك معنا النص بهذا الشكل يا أصدقاء. طبعا هون في عندي حركة كنت مطبقها راح أعملها ديليت الآن بعد ما يتم ظهور التكست هاد، وإذا حبيت أنك تعمل له كمان يعني ظل فلا بس اختار ظل سريع عشان يبرز بس فقط لا غير. بجي بحدد الإضاءة الموجودة بهذا المكان، ومن انيميشن كمان بنختار وليكن فيد يعني ظهور بشكل متضائل. تمام، وبختار يكون عندي مثلا مع السابق، يعني أنا لما يصير الحركة موجودة يظهر معي الظل. خلنا نشغل ونضغط على مفتاح سبيس، وكيف ظهرت معنا الإضاءة. خلنا نعيدها. تمام بهذا الشكل. تمام بهذا الشكل. إذا حبيت تعمل نسبة تأخير لقلم فبتعمل نسبة تأخير وليكن بنسبة مثلا 75 أو 50. خلنا نشغل ونشوف. تمام، لاحظت التأخير كان 50 كتير، بنسويها 25 لا بأس، تطلع جميلة للغاية، بحيث انه يعني بعد ما يظهر معي حركة النص كامل ومع المستطيل تبدأ الإضاءة بالاستعراض، لكن هو شيء من التأخير. لاحظ شيء من التأخير الآن أعطاني هذه الجمالية. الآن موضوع النص راح أرجع ونختار النص مرة ثانية. أنا قمت بإزالته يبدو من طريق الخطأ، كنت أزيل الحركة فتمت إزالة النص وما انتبهت. على العموم راح نختار اللون الأبيض وبنختار حجم خط زائد بنسبة بسيطة. تمام، والآن بتوجه إلى الانيميشن وخلني أختار على سبيل المثال زوم. تمام، زوم بهذا الشكل. طبعا الزوم فيه له خيارين أو أكثر من خيار. إذا أخذت هذا الشكل راح يتوجه من منتصف الشريحة وراح يكون معيب لنا يعني بالظهور، فأنا محتاج يكون من منتصف الشكل، فبرجع بختار الشكل الافتراضي له، وبختار يكون عندي أيضا عند النقر أو بعد السابق، يعني الطريقة اللي بتناسبك لعرض هذه الأفكار. على العموم بس يلي انتهينا راح نقوم بتحديد كل هذه الأشكال، وبختار كنترول زائد دي يعني نسخة ثانية منها. خلنا نصغر. تمام، وبنقلها مثلا على هذا المكان بحيث يكون الأشكال متساوية بالضبط. وبرضه برجع بختار كنترول زائد دي وبنسحب على هذا المكان. تمام، وأيضا كنترول زائد دي وبنسحب هذا الجروب أو هذه المجموعة من الأشكال على هذا المكان، نعمل محاذاة بالضبط. بقي عندي فقط موضوع هذه الألوان، إذا حبيت تغيرها بتغيرها بنفس الطريقة. بنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات شيب وخلنا نجرب بعض الألوان. يعني على سبيل المثال خلني أختار من مور كلر، أختار هذا اللون مثلا الغامق نعتمده، وعندي أيضا هذا اللون بختاره نفسه، وهذا اللون لاحظ ترجع تختاره نفسه، لكن بترجع بكل بساطة إلى مور كلر وبتقلل بالكثافة اللونية من كاستم عشان تعطيه الإضاءة. تمام، طيب هذا حلينا هذا الموضوع. موضوع الظل أو الإضاءة هو نفس المبدأ. إذا حبيت تغير الإضاءة فبتغيرها بنفس الطريقة تماما. نرجع إلى الشكل رقم 3 وليكن هذا هو الشكل رقم 3. تمام، وخلني أختار ألوان مختلفة وليكن عندي على سبيل المثال مور كلر من ستاندرد أو هو قياسي. بناخذ اللون الأخضر مثلا، هذا اللون بنقول له أوكي، وبرجع في البداية وبختار نفس اللون بالمنتصف، بختار نفس اللون لكن برجع مباشرة إلى مور كلر ومن كاستم ومنقلل الكثافة اللونية عشان أحصل على الإضاءة. نفس الشيء موضوع الظل الموجود بهذا المكان، برجع بختار هذا اللون إلى اللون اللي نحن استخدمناه لحتى نحصل إضاءة باللون الأخضر. صفى عندي الشكل الأخير نفس المبدأ أو بنفس الطريقة. خلني أختار وليكن اللون الأحمر. تمام، وبرجع بختار نفس اللون، وهون برجع بختار أيضا نفس اللون لكن برجع إلى المور كلر ومنقلل من كاستم الكثافة اللونية. تمام، لحتى يعطيني الظل والإضاءة. تمام، ونفس المبدأ بتوجه إلى الإضاءة اللي هي بالأسفل وبختار نفس اللون. الآن نحن لو شغلنا وعملنا معاينة بسيطة للأشكال مثل ما أنا شايفين. تمام، وهذا الشكل الرابع ظهور النص وظهور الحركات. بتحب انك تضيف حركات للعناوين ما عندك مشكلة، لكن انا الاشياء الرئيسية هي الموجودة عندي كانت هذا المستطيل اللي بيحتوي العنوان الفرعي مع الإضاءة مع الديسكريبشن او الوصف او الفقرة او الموضوع انت عم تتكلم عنه. طبعا اذا حبيت تضيف اي رسم، انا كنت مجهز اللوجو، راح نختار لوجو ونضعه في منتصف الشريحة
بهذا الشكل. رح نتوجه إلى الفورمات ونشوف شو في عنا أشياء للإضاءة أو للألوان بالعموم. نغير اللون لحتى يعني يبرز معنا بشكل أكبر تماما. الآن فينا نحدد الكل ونسحبه للأسفل شوي، وإذا حبيت إنك تضع عنوان نتوجه إلى انسيرت وبناخذ شكل وورد ارت وبنبدأ بكتابة العنوان بالعربي أو بالإنجليزي، يعني الشيء اللي أنت عم تشتغل عليه. وليكن على سبيل المثال رح نضيف تصميم انفوجرافيك احترافي، تمام، لعرض الأفكار مثلا في باوربوينت. نكتفي بهذا العنوان فقط. احتاج اني انا يعني امامكم اشتغل في بعض تنسيقات النصوص. الان رح نغير نوع الخط، بختار خط الجزيرة وليكن، وبنختار بولد. اذا حبيت تعمل بعض التزيينات على العنوان فما عندك اي مشكله في الموضوع. ولما رح تشغل شريحتك رح تكون الشريحه لاستدعاء الافكار بهيدي الجماليه. طبعا بدايه الناس رح تعرف انه انت رح تعرض 4 افكار، والعناوين هذه الافكار بتحبي كنا موجوده، بتحب انك تعمل لها حركات ما عندك مشكله فيها. تبدا بعرض الفكره الاولى، ومن ثم الفكره الثانيه، ومن ثم الفكره الثالثه، ومن ثم الفكره الرابعه. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، فترجوا عني كل خير ان شاء الله. وبرجع بذكر مره ثانيه يلي بيحب يحصل على الملفات او يحصل على استشارات تقنيه او طلب افكار معينه، او انه ينتسب معنا باحد الكورسات الموجوده، او حتى كورس خاص بحضرته. خدمه الانتساب موفره فيها 4 مستويات من مستويات الخدمه يلي بتوفر لك اي شيء انت محتاجه، سواء تحصل على ملفات الاعمال اللي انا بشتغل عليها فانتسب في المستوى رقم 2، حابب اني اقدم لك فيديو معين او تطلب مشروع معين فانتسب في المستوى رقم 3، او حابب يكون في لك كورس خاص او دوره خاصه انتسب في المستوى رقم 4. وحاليا اترككم في رعايه الله، ودمتم بألف خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.